ما تبقاو تقارنوني بحتى شي هيطوكي في السوشيال ميديا، لان الاغلبية ديال هادو اللي كاينين حاليا في السوق ديال السوشيال ميديا تلقاه ما قاري ما سامع ما داخل الجامع. Donc ne jamais comparer l'incomparable. خوكم master en droit français و beau gosse من الفوق. بحال هاد الهيطوكي هذا خرج البارح بواحد الفيديو، غادي تشوفوه غتضحكوا عليه. Beau gosse، انا راه ماشي beau gosse، اقسم برب الكعبه. بغا يكلاشيني. وحق من بعث مريض في محمد راسو. الى انا هو ابقص واحد كاين حاليا في السوشيال ميديا. راسو. على هضره ولينا فيها ديال انا ابقص واحد. خو طلع لي الفيديو ديال هاد خونا وهو وائل. شو على كماره بعد عنده كي دايرة بعدا. شو قبل ما تكملوا الفيديو، شو على كماره زيد. مناقشين كذا هادي، ولكن اللي استفزني هو هاد القضية ديال انا ابقص واحد في السوشيال أبقص ميديا. خويا واحد. حنا الرجال ما كنتعناوش بالجمال، الجمال وانت الا كنتي خايب وما كتعناش بالجمال سوقك هذاك. واما بنعمه ربك فحدث. ربي نعم عليا انا بالجمال وبالرجوله وبالفحوله. زيد. حتى العيالات والدريات، حنا الرجال كنغيروا من بعضياتنا فاش فاقد الشيء لا يعطيه. دوي دوي، راك محروق انت، زيد. كنشوفوا شي واحد خدام كيضرب تماره، وصل لشي حاجة ما وصلناش ليها حنا، فهمتيني؟ هادشي باش كنتعناو الرجال. اما باش تقول انا ابقص واحد كتبان بحال شي بنت. شكون اللي عطاك الوكالة باش تهضر باسم الرجال كاملين؟ هضر على راسك اصاحبي. واسمح لي، انا راه ما كنجي لا من جهة وائل لا من جهة شي واحد انا. والسير اصاحبي، اش ما كتجي لا من جهة طارق كتشق وجالس كتقول لي ما كتجي. زيد دوي دوي. هاد الهضرة هادي اللي فهمتي كراجل ما بغيتهاش لك، فهمتي؟ راه وائل عنده فمو يجاوبك عليه. تقول لي انت شعرك داير بحال الكروازي، يقرعو هو كاع. وائل كيبقى راجل اصاحبي. الدري كنعرفو طالع يضرب ليه الحيسه مسكين، الحس الحس، زيد. في السوشيال ميديا كيدير محتوى réaction بعيد كل البعد على الحقد وكذا، طلع عليا نطلع عليه، طلع على واحد اخر، ما كاينش مشكل. ولكن كيبقى راجل ما خلا فاش خدم في المغرب، ما عمرنا شفنا مرتو، ما عمرو دار بمرتو محتوى، فهمني؟ فهمتي عاوتاني؟ هادشي باش كنحتارمو. واحد المشموس كان خدام hôtesse de بنادم ما باغي يدوي، طالع مسكين محروق حروق محروق السيد، زيد. ركزوا لي مزيان على hôtesse قود de l'air. عليهم، خرج قود البارح عليهم. واحد الفيديو. فاش كان خدام، كمل كمل. هضر فيه عليا وتقلل مني. اسمعني، انا راه ما غاديش نبقى نتعاطى معاك بحال الاولية. الا انت شعرك منتوف بحال الدجاج الكروازي وتتهبطوا بالدهنه باش تغطي العيب، انا طبيعي الحمد فراتو لله. فراتو. لا لا خويا، لا لا لا، هادي اللي هنا هي hôtesse de l'air، هذا كنقولوا ليه steward. الكيدار، انا فاش قلت hôtesse de l'air راني دويت عليها وقلت لهم ركزوا عليها. لو كان حمزة الفيلالي اللي كندوي عليه راجل وسيد الرجال وولد الرجال، غنقول عليه steward من الاول، فهمتيني يا كليخه؟ Donc هذاك لا ينتمي لمعشر الرجال، هذاك الشيء باش قلت ليه انا hôtesse de l'air. كمل. لا، حيت قلتي عندك licence ولا مع master في ال droit français، حبذا لو نشرحوا لك. والرجال ما كيتعناوش بالجمال، غنغير منك ولا غيغير منك واحد اخر، لكن انت راجل وسيدي ومولاي، الشهامه والهيبة فين ما مشيتي. اما باش شو هذا؟ شو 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 ها شو شو الشهامه؟ شو ارطب من غزل البنات؟ عرفتو غزل البنات ديك الصوفه؟ ارطب منه وتيضرب. شد عليا شعرك كذا. وهادي حنا راه التخربيق ديال السوشيال ميديا حنا راه دايرين واضح خضرا فوق تعمرها، من غدا نديزاكتيفي ال compte ونمشي. باينة. داكشي باش كنجيب نهاري وباش كنجيب المصور ديالي ومغرب كنصرف به، بعيد على السوشيال ميديا وبعيد على اللايفات وكذا وهادي. باينة. باش ديرها في بالك. باينة. وتحية لاي واحد كيضرب تماره بعرق كتافو وبيديه وطيح على قالبو، يقول لك اللي ما طاح على قالبو الزمان غالبو. عجبتني هاد الهضرة هادي. يقول لي انت طايح على القالب، هو انت كطيح على القالب، انا هو القالب. يلا دور غيرها.